الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بتعظيم شعائر الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أيها الإخوة المؤمنون، جعل الله عز وجل البلد الحرام حرما آمنا ومكانا مباركا. فالبلد الحرام هو أعز البقاع وهو خير الأماكن. البلد الحرام هدى للعالمين. وفي هذا البلد أول بيت وضع للناس، وهو الكعبة المقدسة، قبلة للناس ومثابة للناس. وبهذا البيت ازدادت أهمية هذا البلد وقدسيته وحرمته. ولهذا البلد حدود من 4 جوانب، من دخلها كان آمنا. وهذا البلد الحرام ظل أحب أرض الله إلى الله عز وجل، وأحب أرض الله إلى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هذا البلد الحرام هو بلد أمين، وقد تعدى فيه الأمن من الإنسان إلى الحيوان والنبات والجماد والمال وأمثال ذلك. قال الله سبحانه وتعالى: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. أيها الإخوة المؤمنون، هذا البلد الحرام ظلت حرمته وفضيلته يوم خلق الله السماوات والأرض، وتظل هذه الحرمة إلى يوم القيامة. هذا البلد قد حماه الله عز وجل من كل شر، ولم يغلب فيه جبار، ولم يعل فيه صوت سوى صوت الحق، ولم ترتفع فيه راية سوى راية التوحيد. هذا البلد قد جعل الله عز وجل القصد إليه مكفرا للذنوب والسيئات. هذا البلد قد أقسم الله عز وجل به في القرآن الكريم في موضعين. أولا في سورة البلد قال الله سبحانه وتعالى: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. وقال تعالى في موضع آخر: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، إشارة إلى مكة المكرمة، فهذا البلد الأمين.
عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. أيها الإخوة المؤمنون، من أسماء هذا البلد مكة وبكة وأم القرى، وسميت مكة بمكة لأنها تمك الظالمين أي تهلك الظالمين، وسميت مكة ببكة لأنها تكسر أعناق المجرمين، وسميت مكة بأم القرى لأن جميع القرى والأرياف والبلدان والأمصار والأقطار قد انبثقت من هذه الأرض، فهذه الأرض قد سميت بالمعاد في القرآن الكريم. قال الله سبحانه وتعالى إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد، والمعاد هنا مكة المكرمة. وهذه الأرض وهذا البلد قد سمي بالحاطمة لأن هذه الأرض هي تحطم كل من استخف بهذا البلد وكل من أساء بهذا البلد. ومعلوم أن أبرهة الأشرم إنه أساء بهذا البلد إلى هذا البلد، فجعله الله عز وجل نكال الآخرة والأولى. فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن هذا البلد ذو قدسية واحترام، وإن الله سبحانه وتعالى جعل لها من الخصائص والفضائل ما لم يجعله لأي أرض أخرى. وقد حدد الله سبحانه وتعالى الذين يهمون بالإلحاد في هذه الأرض بعذاب أليم. قال تعالى ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ومعنى الإلحاد هو استحلال هذا البيت أو هذا البلد بالمعاصي والمنكرات. وكان سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنهما يقول كنا نعد هذه الجملة لا والله بلا والله في معنى الإلحاد في الحرم، أي جملة الأقسام في غير محله كنا نعد في الإلحاد في الحرم. وكان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول لأن أخطي 70 خطيئة بركبة، وركبة موضع بالحجاز، لأن أخطي ب70 خطيئة بركبة أحب إلي من أن أخطي خطيئة واحدة في الحرم. ذلك لأن الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. أيها الإخوة المؤمنون، هذا البلد جدير فيه بالاحترام بشعائر الله عز وجل، لأن شعائر الله عز وجل هي تذكرنا بالله عز وجل وتربط صلتنا بالله عز وجل وتربط السماء من الأرض. وشعائر الله هي الكعبة المقدسة، هي القرآن الكريم، هي الصلوات الخمس، هي النبي محمد صلى الله عليه وسلم، هي مقام إبراهيم، وهي الحطيم، وهي الصفا والمروة ومنى والمزدلفة وعرفات، وجميع مناسك الحج كلها من شعائر الله عز وجل. ذلك من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وإذا بقي احترام هذه الشعائر بقيت لنا هذه الأشياء كلها، وإذا لم يبقى احترام هذه الشعائر يمكن أن نهلك ونكون من الخاسرين. ذلك لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول لا تزال الأمة بخير ما دامت الحرمة والتعظيم لهذه الشعائر حق تعظيمها، فإذا ضيعوا ذلك هلكوا. وقد جعل الله سبحانه وتعالى الكعبة المقدسة وهذه الشعائر قياما للناس، معنى ذلك سبب بقاء للناس، فإذا بقيت هذه الشعائر بقي الناس. قال الله سبحانه وتعالى جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم كل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم